مرحبا بكم يا أصدقائي. اليوم سنتعلم مفردات جديدة عن الطبيعة والبيئة. لدينا كلمة river ومعناها نهر، ثم waterfall أي شلال، بعدها forest وتعني غابة، وvalley أي وادي. لدينا أيضا ocean ومعناها محيط، وclimate أي مناخ. هذه mountain ومعناها جبل، وisland أي جزيرة. كذلك lake وتعني بحيرة، وconservation أي الحفاظ على البيئة، ثم desert ومعناها صحراء، وأخيرا pollution أي تلوث. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.